وانا قاري عن الطيارات وبعرف كل شيء عن الطيارات. انا وصلت هون عملت هيك وراح هي راحت بعدني هون، ما سمعت الا اول انفجار، طلعت لبرا. الجيران هون كانوا قاعدين، بس خليك قريب على الميكرو. الجيران كانوا هون قاعدين، قالوا لي شو في يا جار؟ قلت لهم غارة، فوتوا لجوا. انا وفايت لجوا ثاني طيارة برقت، وصلت لهون.